رحلتنا اليوم إلى بلدة القماطي في الجبل والمطلة على مدينة بيروت. اليوم يوم عطلة، وأحببنا أن نتناول الفطور الصباحي. هيا بنا إلى بلدة القماطية في جبل لبنان. سلكنا طريق الحدث بعبدة الحازمي بسوس وصولا إلى بلدة القماطي. تقع بلدة القماطي في قضاء عالاي، محافظة جبل لبنان. مركز المحافظة مدينة بعبدة، ومركز القضاء مدينة عالاي. ترتفع القماطي عن سطح البحر 720 متر، وتبعد عن بيروت 21 كيلومتر، وعن مركز المحافظة بعبدة 12 كيلومتر، وعن مركز القضاء عالاي 2 كيلومتر. ها نحن وصلنا إلى استراحة السنديان في بلدة القماطي. المكان يوحي لك بالراحة النفسية في أجواء حالمة تبتعد فيها عن ضجيج وصخب المدينة. سنقوم وإياكم بجولة في هذا المكان الجميل حتى يحين موعد تناول الفطور. إطلالة رائعة على مدينة بيروت والبحر الأبيض المتوسط. فعلا
مكان جميل ورائع، تحتار في هذه الطبيعة الجميلة التي تأخذك إلى عالم من الأحلام جميل جدا. والآن حان وقت تناول الفطور. تفضلوا يا جماعة، ما في شي من قيمتكن. والآن حان وقت العودة. فعلا قضينا وقتا ممتعا في أجواء غاية في الجمال والهدوء والراحة النفسية. ودعنا هذا المكان الجميل على أمل العودة مجددا. نحن بحاجة إلى الخروج بشكل دوري والتنزه في هذه الطبيعة الجميلة. وهنا توقفنا لالتقاط هذه المشاهد في طريق العودة إلى مكان إقامتنا.
يحتاج المرء منا من وقت إلى آخر للابتعاد عن أجواء وضغوطات العمل والروتين اليومي. انتظرونا في أماكن جديدة مع طبيعة لبنان الخلابة. وحتى يصلكم منا كل جديد حول الأماكن السياحية، اشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات، وادعوا الآخرين إلى ذلك أيضا. نترككم مع هذه المشاهد الجميلة والموسيقى المرافقة للاسترخاء والراحة. كان معكم
المرشد السياحي حسين المقداد. دمتم بخير وإلى اللقاء.